حيوان البطريق هو من الطيور المائية التي لا تطير، وهو من عائلة البطريقيات، ويعيش في نصف الكرة الجنوبي، ويعيش عدد قليل منه في المناطق المعتدلة، ونوع واحد فقط يعيش في خط الاستواء. ويزن حيوان البطريق من كيلو ونصف حتى 14 كيلو، ويبلغ طوله من 43 سنتيمتر إلى 122 سنتيمتر. أما بالنسبة للعمر فيعيش من 6 إلى 30 عاما. يختلف النظام الغذائي لحيوان البطريق باختلاف نوعه والوقت من العام، وكذلك أماكن تواجده، ولكن الغالبية العظمى منه تتغذى على الحيوانات البحرية التي تصطادها أثناء السباحة والغوص، كالأسماك والحبار وغيره. ولا يمتلك البطريق أسنانا لتساعده على مضغ طعامه، بل له أشواك متوجهة للخلف في فمه تساعده على تمرير الفريسة إلى الحلق لبلعها. تضع معظم أنواع طيور البطريق بيضتين في كل عام، باستثناء البطريق الإمبراطور، إذ يضع بيضة واحدة فقط سنويا. ويتولى ذكر البطريق الإمبراطور حضانة البيضة، بينما تتولى الأنثى مسؤولية البحث عن الطعام. وتستغرق مدة حضانة البيض ما بين 65 إلى 75 يوما تقريبا، ثم يقوم الصغار بكسر البيض بمناقيرها، ويأخذ ذلك 3 أيام تقريبا. يعتبر الأبيض والأسود هما اللونان المميزان والمهمان لاستمرارية حياة البطاريق. فاللون الأبيض الذي يغطي الجزء السفلي من البطاريق أثناء السباحة أفقيا يجعل البطريق غير مرئيا بالنسبة للأسماك، حيث يكون اللون الأبيض مشابها للون السماء، بينما نجد أن اللون الأسود يغطي ظهر البطريق حتى لا يكون مرئيا بالنسبة للطيور المفترسة، وذلك لكون اللون الأسود غير قابل للتمييز عند العوم في البحر، حيث يكون البحر غامق اللون كذلك. جسم البطريق يحتوي على طبقة من الدهون الموجودة تحت الجلد، والتي تسمى دهن الحوت، حيث أن هذه الطبقة تعلوها الريش المتمثل في الزغب، ثم بعد ذلك يعلوها الريش الخارجي، وهذا ما يوفر الشعور بالدفء. كما أن بعض الغدد بجسم البطريق تطلق زيتا يمكن من خلاله تغطية الريش، وبهذا يجعل جسم البطريق أكثر مقاومة للريح والماء.